عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات اللانج اسكالتيشن. والنهاردة إن شاء الله هناخد abnormal lung sound. abnormal lung sound يعني ايه abnormal lung sound؟ أصوات الرئة غير طبيعية. أصوات الرئة غير طبيعية. طيب رمز حلقة النهاردة 4/4. 4/4 يعني ايه 4/4؟ هناخد 4 أصوات أساسية، في كل صوت هناخد 4 ميزات ليهم. هناخد 4 أصوات أساسية، في كل صوت هناخد لكل صوت 4 ميزات. وصف الصوت ده، مكان الصوت ده فين، سبب الصوت دوت ايه، والتون بتاعة الصوت قوي ولا ضعيف. ودلوقتي هناخد الأربع أصوات للأبنورمال لانج ساوند، وبعدين هناخد كل صوت على حدة. أول صوت ويزنج ويزنج ويزنج، رونكاي رونكاي رونكاي، سترادر سترادر سترادر، كراكل كراكل. مع صوت الويزنج ساوند، يبقى أول حاجة هنسمعها الويزنج ساوند. دلوقتي هنسمع صوت الرونكاي ساوند. ودلوقتي هسمع صوت الاسترادر ساوند. دلوقتي هسمع صوت الكورس كراكل. دلوقتي هسمع صوت الفاين كراكل. الفاين كراكل.